ونحن كلنا نحن المقاومة. يعني أنا من درب حزب الله بالمقاومة بجنوب لبنان، بيعرفوا قيادات حزب الله إنه كلن كان يفوتوا عندي تحت باطي بجنوب لبنان بصيدا يتدربوا على المقاومة. يعني أنا القبضاي اللي ما في شيء بخوفني.